صفائح يعني. هذه كتشري هذه 6 غرام، 20 غرام، 100 غرام، هذه 50 غرام. هذه اللويزات اللي هضرت عليهم وداك الشيء. شنو؟ هذا اللي قلت انا غير هذا محل هاو فيه بلاصة. السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعنا في وسط شارع تقسيم، انا لكم واحد الجولة هيدا خفافيه في رمضان، انسان صايم وكذا. نسالكم هيدا في تقسيم شي بركة هيدا، وغنمشيو نصليو ان شاء الله في مسجد ديال تقسيم. خاص يلاه وصلنا، فهمتي، ارتحنا شوية كذا. غدا ان شاء الله غادا يبداو فيديوهات ويبداو المسائل كاملة. ها انتم كيف ما كتشوفوا مسجد قدامي التونيل. ها انتم وين جينا؟ رجعنا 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 رجعنا. إيه. كما كتشوفوا معنا، شوفوا الاجواء شوية مختلفة. كاين اللي خاطر، كاين اللي صايم، كاين اللي لا، كل واحد وكيفاش. المهم غادي ندورو في هاد المحلات هادو ونشوفوا شي حاجة هكذا، يكون فيديو خفيف هكذا ظريف، فهمتي، في اليوتيوب هكذا ان شاء الله. غنزلوا في هادشي هذا، وغدا ان شاء الله غيبدا programme، غيبدا بزاف د الحاجات. خليكم معنا. بالنسبة للاسعار بالسعر الصرف، الاورو عامل 50 باش تشريه، هو هذاك باش تصرفوا، 51 باش تشريه. هذا كيكون هنايا الذهب، شرائح الذهب كامل يزولوه. ها انتم تشوفوا. والدولار 43 فاصلة وكيتصرف ب 44. الاورو كنظن احسن من الدولار. هادي كتعدل الخبز ديالهم، هادي كما كتشوفوا كيعملوا له الجبن كيترفعوا. هاي هي الطيبة قدامكم، شوف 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 بحال كيعمروها بالجبن، بحال قدام زعما. هاي هي عندها قدامك، سي شنو سي بحال الخبز ديال نفسه، ثم عندهم خبز ديالهم. ها انتم كيف كتشوفوا الحلويات ديالهم. شوف ها من ضحى، عرفتي كتدخل كتجبر واحد الحرارة ماشي عادية. والله عندهم كريمة، عاود كتخرج كتجبر البرد. كيف كتشوفوا المأكولات ما كيحماقوا على المشاوي. وقف. انا كنحيد الذكريات وكنتفكر بزاف ديال الحاجات. اي والله اي والله ذكريات دوزنا هنا، اي والله ماشي سهلة صراحة، الله ماشي سهلة. المهم غنعاودو ان شاء الله نصليو في التقسيم، في ميدان التقسيم، وغنعاودو ان شاء الله نجي هاد ايمينونو اقصى، ندوزو الدنيا تما، نشوفو كيفاش عامله، واش كيفتحو واش ما كيفتحوش. فهمتي، باقي ما عارفش اجواء رمضان كيفاش عامله. دابا انا كنقل لكم الامور كيفاش عامله هنايا. المهم الدنيا عامرة شويش، غنهودو. نفرقوا الصيام بعدا ونفطروا، غادي نهودوا ان شاء الله ويكون خير. السلام عليكم. Kazanı götürme. Annem kandili mübarek olsun oğlum. Var mı abi? Afiyet olsun. Yine getiririz. ها انتم الاخوة ديالي، وصلنا صلينا مغرب هنا كيديو الحليب بالقرفه كاملو حتى الافطار هنا. شني سالو ما صورتكمش ديك الشيء اللي داخل. المهم صورتكم حتى صلينا بصورتكم. كيعطيو الحليب بالقرفه واعر المذاق فيه ماشي عادي ان شاء الله. شاد الاعصاب هادشي اللي كاين. ايوا جمع ما شاء الله. لاحظت بزاف الحاجات ان اسطنبول تبدلت بزاف صراحة الله. الاماكن السياحية رجعت كاملة باللغة العربية وهذه مزيانه بزاف. علاش؟ بالنسبة للناس الاجانب اللي غيجيو العرب يعرفوا فين يمشيو فين يجيو فين كذا. بزاف بزاف الحاجات مزيونه صراحة الله. وبالنسبة يعني ثلاثة اللغات كاينين، التركية والعربية والانجليزية. فحتى الاجانب اللي كيجيو يعني يسهل عليهم داكشي هذا. المهم ها انتم ها الورد. ها شي ديال البقر. ها انتم اللي كنقول لكم تركيا العربية الإنجليزية. ها انتم داكشي مفهوم. قائمة عدة الأعراض، صالة الديوان، شارع الاستقلال. يلاه كلشي بالعربية والإنجليزية والتركية باش هيدا حتى السياح يعرفوا فين غيمشيو وفين غيجيو. وجبرتها بزاف د المواطع ماشي. ايوا هذا ما كان. مائدة الرحمن كتبها باقي شوربة. ها هي فين شوربة إذا ما كذبتش. شوربة شوربة قيلة 100% ديال العدس تيوا في الماء والتمر حتى الخبز واقيلا بلاتي هادشي بالضبط. هادي واقيلا.